مش عم بقدر القط ارسال بكل البيت. ضروري احكي ماما طمنه. مش عم تتذكر وين حاطط الشنطة؟ ما بتذكر شيء. دليل ما عم تذكر شيء. كيف بدنا نطلع من هون؟ رجالك ما عم بيخلونا نحط اجرنا برات البيت. ولد الخطوة الأولى تنفذت بوس. ايه برافو، الخطوة الأولى تنفذت. الباب. أنت أعطيتنا تعاليم ما نفتح الباب. وهلا عم اطلب منك تفتح الباب، افتح الباب. معلم وأنت قلت لو أنت شخصيا طلبت إنك تفتح الباب ما أفتح الباب. برافو عليك، برافو عليك. نزل نزل. شو الخطوة الثانية؟ ما بنقدر نحكي. برافو كمان عليك. صرف. شو صار؟ ما بعرف، ما بعرف شو عم بيصير، ولا عم بفهم شي. ما بعرف شي عن الخطوة الأولى والثانية والثالثة، ما بعرف ما بعرف. لازم أركز، لازم أتذكر. اشترك في باقة premium 3 شاشات واستمتع بمحتوى ستارز بلاي على Watch It.